انت من اكتشفت نشأت اكرم؟ اكتشفته من الجويه، يعني من الشباب الجويه، مو انا اكتشفته. وجبته للشرطه؟ جبته للشرطه. نشأت ولؤي صلاح اثنين. نشأت ولؤي صلاح. لؤي صلاح. كانوا بالجويه. كانوا بالجوية. ما رايديهم الجويه. شباب الجويه. شباب الجويه. قال بيردوا، لا قال بيردوا، قال ناظم كان يروح مدرب، قال هذول الشباب ما اصدق قريتهم. قلت له عمي انا اوديهم لفيصل عزيز، اقول له فيصل عزيز عليهم اريتهم للشرطه، هذول مستقبل. شلون جبت هاشم رضا؟ انا جبت هاشم رضا. زين. هاشم رضا انا جبته. زين. قبل هاشم رضا. هسه هذا نشأت اكرم ولؤي صلاح. لؤي صلاح. اخذتهم للشرطه؟ لا ايه. جيت اتفقنا بالشكل، جبنا بس نشأت للباب عشان يطلع في يوم ويا الشرطه. نشأت ضبطته، قال لؤي نريده. لؤي ما يقبل يجي. نشأت ضبطته. كان ملعب القفص القديم. زين. ملعب الشرطه القفص القديم. هذا نشأت ضبطنا، جاب يا سالم رحمه الله عليه. زين، يعني انت اللي جبت نشأت اكرم الى الشرطه؟ اسمع جبناه، اتفقنا هالشكل على مود نتفق وياه ويا نشأت. احنا عندنا قهوه بالكسره. زين. قهوه بالكسره. كنا نلتقي بيها جمهور الجويه واحد، جمهور الشرطه واحد، جمهور الزوراء واحد، بس نوبات يطب بيناتنا واحد مثل يقول يتجسس، يسمع شو ذول شردوا انا قلت جمهور الشرطه، قلت لك بقيت لاعب من الجويه، لك اسمه نشأت اكرم، لك مو لاعب، لك بيانو يعزف على البيانو، والله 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 والله. زين؟ الله يرحمه، تعرفه الامين المالي مال القوه الجويه اخر شيء صار رياض. ايه. عرفته؟ ايه. ابو مناظر. زين. كان رجال بالرابطه مال من؟ مال الجويه. راح ناظم قال له ناظم، قال لك لاعب انا كان يدرون بي، انا اي لاعب يعجبني اجيبه. محمد قاصد، علي صلاح. بس هاي معلومه إيه؟ اول مره تنطرح. مع المصيبه الكبيره صارت، ماكو مصيبه اكبر من هاي. إيه؟ ماكو مصيبه اكبر من هاي. وهاي الناس ما تعرفها. اي اكو مصيبه اكبر من هاي. زين هو نشأت اكرم باكثر من لقاء طلع ما ذكر ابو علي، ما ذكر مهدي، ما درى بالموضوع. بعدين شلون ما درى بالموضوع؟ لا بعدين هو ذكر مدرسه اللي مدرس العربي اللي كان في مدرسته، هو اللي مكتشفه بالبدايه. لا انا ما اكتشفته، لا. اي بعدين حتى في المنتخبات والانديه قال عمو بابا شافني اتكتك بالكره واخذ.